أكد وليد الركراكي مدرب منتخب المغرب أنه توقع صعوبة مواجهة جنوب إفريقيا التي خسرها من 2-1 في التصفيات المؤهلة لكأس الأمم الإفريقية. وقال الركراكي في مؤتمر صحفي: قلت قبل السفر لجنوب إفريقيا إن كل المنتخبات يريد الفوز علينا. الخصم أبلى البلاء الحسن ولعب بطريقة جيدة. وأضاف: ارتكبنا عدة أخطاء في بداية المباراة. وأجريت عدة تغييرات في الشوط الثاني من أجل العودة. وزاد: الهدف المبكر أعطى ثقة لجنوب إفريقيا. لعبنا في الشوط الثاني بشكل أفضل وكانت لدينا بعض الفرص المستغلها، لكني راض عن أداء بعض اللاعبين ومحبط من مستوى آخرين. وتابع: المنافسة في القارة الإفريقية مختلفة، لقد تعلمنا كثيرا من هذه المباراة، خاصة أنني أعطيت الفرصة لمجموعة من اللاعبين للوقوف على مستواهم، لكن يجب علينا التعافي سريعا بعد هذه المباراة. وختم: لا تأثير للنتيجة على المشوار بعد ضمان التأهل للكان، لذلك لست حزينا لأننا تلقينا درسا جديدا كنا بحاجة إليه.